دونك نعاودو نبداو بالاش تي ام ال وندو جايين. دونك شوفوا لاش تي ام ال، قلنا لا ستركتور تاع السيت ويب تاعك شو كاش يكون السيت تاعك، السيت ويب تاعك نهار يكون بالاش تي ام ال كاش يكون. ابري شو كي تزيد له سي اس اس كاش يولي. دونك سي بور سا كان سي اس اس سي لو ماكياج السيت ويب. نزيدو نشوفو فوتو اخرى. شوف لاش تي ام ال كي يكون السيت تاعك اش تي ام ال برك، ابري تزيد له سي اس اس، ابري تزيد له جافا سكريبت. داكور. دونك هذا كامل كوتي فرونت اند. دونك نبداو بالاش تي ام ال. دونك نشوفو لي فيرسيون تاع الاش تي ام ال، ليستوريك تاع الاش تي ام ال. دونك الاش تي ام ال الفيرسيون الاولى من 1991 حتى لدوكا لا فيرسيون تاع اش تي ام ال 5 تاع جات في 2014. دوك رانا في اش تي ام ال 5.1 نورمالمون. C'est quoi HTML? HTML, c'est un langage de balisage standard pour la création des pages web. L'abréviation de l'HTML, c'est simple, c'est Hypertext Markup Language. نروح نشوفوا la structure d'un document HTML. document HTML يتقسم لزوج عفايس، يتقسم للهيد ويتقسم للبودي. داكور. دونك انت اللي يهمك بزاف هو البودي. البودي هو لو كوتي فيزيبل في لاباج ويب تاعك، اي عفسه تستعملها، اي عفسه تحط تافيشيها في الباج ويب تاعك، دونك راح تكون داخل لو بودي. نزيد نفهمكم أكثر. دونك عندك لو بودي ليليمون كونتيان لو كونتوني دو لا باج ويب فيزيبل. داكور. الهيد شنو هو؟ إليمون كونتيان دي ميتا دانفورماسيون سور لو دوكيومون. غادي نهيد ابري كي نافونسو في HTML نهضروا عليها. دونك الهيد راح يكونوا دي زانفورماسيون اون لا باج ويب. داكور. دي زانفورماسيون اون لا باج ويب بصح ما يكونوش فيزيبل داخل لا باج ويب. كيفاش نعرفوا بلي رانا في HTML 5؟ دونك لازم تكتب لا بروميير لين، هذه هي دوك تايب HTML. كي تكون هذه دوك تايب HTML دونك هنا لازم هنا تعرف بلي راك HTML 5. كون ما تكونش هذه دونك ماكش HTML 5. دونك كاين دي باليز اللي جاو في HTML 5 ما مش راح يتقراو لك في في الدوكيمون تاعك. باش تعرف لي باليز HTML، شوف ال HTML ركز معايا. تفتح تغلق، تفتح التاج تغلق التاج. داكور. تفتح تغلق. كاين دي باليز اللي يتفتحوا ما يتغلقوش، ماشي بزاف، ابري نهضروا عليها. دونك عندنا بزاف لي باليز في HTML كيما راكم تشوفوا. كاين بوكو دو باليز. دونك انا ماشي راح نستعملوهم كاع، دونك راح نستعملوا اللي نحتاجوهم بزاف. داكور. وماش راح تحفظوهم بالخدمه نشفاو عليهم. دونك نولي هنا لجوجل. دونك باش نبدا نخدم بل HTML واش لازم لي؟ لازم لي ان ايديتور دو تكست. وشنو هو ايديتور دو تكست؟ هو وين تكتب لو كود تاعك. داكور. عندنا بزاف لي زيديتور. داكور. سوا نوت باد، عندك سوبليم، عندك لاتوم، عندك الفيزيوال كود، كاين بزاف. داكور. دونك انا راح نستعمل سوبليم تكست. كيفاش دير؟ ادخل لجوجل هنا اكتب له سوبليم تكست. سوبليم تكست 3. بور لو مومون لي دو زيديتور اللي راهم ملاح، عندك سوبليم تكست وعندك الفيزيوال كود. داكور. دونك ديرلو داونلود سوبليم تكست. ما ياكلش بزاف من الانترنت. دونك هنايا خير لا فيرسيون تاعك، اكزومبل ويندوز 64 بيت هنايا راكم تشوفوا فيه، او تيليشارجي هنايا. اون فوا تيليشارجيه، اون فوا يطلع سوبليم تكست تانستاليه. الانستالاسيون تاعو بزاف سامبل، تجي سويفون نيكست فينيش، يكمل الانستالاسيون تاعو. دونك ابري ما تنستاليه اوتوماتيكمون، دقيقة برك، اوتوماتيكمون واش راح يخرج لك هنايا في البيرو ياك. سامبل. لا كان عندك ويندوز 7 روح لديماري وكتب سوبليم، لا كان عندك ويندوز 10 كيما هنايا اروح هنا كتب بك كلمة سوبليم تكست. تكليكي عليه راح تخرج لك هاد لا فينيتر. نتوما واش راح يخرجوا لكم هاد لو كود باسكو راح تكون تفتحوا لا بريميير فوا. دونك كيفاش دير باش تخدم بسوبليم تكست؟ كيفاش دير؟ دونك تجي في البيرو ولا نيمبورت كال امبلاسمون تكريي ان دوسي. اكزومبل دوسي واش نسموه فورماسيون. داكور. داخل هاد الدوسي راح يكونوا كامل لي باج HTML اللي راح نخدموهم. داكور. دونك كرييت ان نوفو دوسي فيد. واش نجي ندير؟ نجي للسوبليم تكست. كي نجي للسوبليم تكست عطوني هاد لي باج اللي خدمتهم من قبل. كي نجي للسوبليم تكست نجي عند فايل، نقولوا فايل ومن بعد نقولوا اوبن فولدر. اوبن فولدر راني بريسيزي ماشي فايل، فولدر. اوبن فولدر. في اوبن فولدر روح سيليكسيوني هذاك لو دوسي اللي كرييت. دونك انا نجي في البيرو، كريتو في البيرو دوسي فورماسيون. شوف هنا الدوسي اللي هو مسيليكسيوني بيرو، نكليكي هكذا يقول لي الدوسي مسيليكسيوني هو فورماسيون. دير له سيليكسيوني ان دوسي. راكم تشوفوا او تفتح لي دوسي فورماسيون هنايا. دونك منا نقدر نبدا نخدم فيه. اوكي. دونك كي نجي الفورماسيون نبدا نكري دوكيمون HTML تاعي الاول. كيفاش نكريه؟ نجي على فورماسيون نكليكي بلا دروات ونقول له نيو فايل. ابري ما قلت له نيو فايل دونك لازم واش راكم تشوفوا هذا مازال ما عندوش نو الدوسي هذا، او ميم طو واش راك تشوف هنايا بلان تكست. داكور. مي لازم يكون ان دوكيمون HTML. كاش دير؟ سوا دير كونترول اس هكذا، كونترول اس باش تسوفغارديه، سينو تجي الفايل وتقول له سيف از. سيف از.
داكور. تسمي لو فيشي تاعك، سميه كيما بغيت ما يهمش، الاسم ما يهمش، ليسونسيال يكون بوان اش تي ام ال، سميه ا بوان اش تي ام ال، او بوان اش تي ام ال، هوم بوان اش تي ام ال، اكوي بوان اش تي ام ال، ما يهمش الاسم. اللي هم قلت لكم اللي تهمني هي ليكستونسيون بوان اش تي ام ال، باسكو سي ان دوكيمون اش تي ام ال. انا نسميه اندكس بوان اش تي ام ال. داكور. كملت نقول له اوريجستري. داكور. واش راكم تروماركيو اندكس بوان اش تي ام ال او جا هنايا، اوكي او اش تي ام ال هنا ولا دوسي اش تي ام ال اون ميم طون كي نفتح الدوسي فورماسيون تاعي تروماركيو بلي تكريا ان دوسي اندكس بون اش تي ام ال. دونك كيفاش تخدم؟ الافضل مليح هاد السيستم كيعاونك في الكود، في لا رياليزاسيون تاع الكود تاعك. ما تكتبش بزاف، ماشي انت دائما تكتب كلش. دونك باش دير لا ستركتور تاع الكود اش تي ام ال تاعك اللي هي هذه، سوبليم يعاونك فيها، ما تكتبهاش كومبلي. كيفاش دير؟ دونك تجي تكتب كلمة HTML. داكور. HTML ودير كونترول اسباس. داكور. شوف كونترول اسباس، نخير HTML الاولى، هاي جات لا ستركتور تاع الكود تاعي. دونك هاو عندي الهيد وعندي البودي. داكور. دونك قلت لك الهيد كونتيان دي زانفورماسيون على لاباج ويب تاعك، بصح ما يكونش فيزيبل داخل لاباج ويب. كي نقول لك ما يكونش فيزيبل، اكزومبل راك تشوفوا هاد لاباج، هذا هو الكوتي فيزيبل، هذا هو البودي منا حتى لافا، هذا هو البودي. هادو اللي يجوا هنايا، هذا اللوغو، هذا داونلود سوبليم تكست، هذا الكوتي انفيزيبل، هذا ما يبانش في لاباج، هذا اللي حيكون في الهيد. مي اي عبسه تكون فيزيبل في لاباج تاعك هو البودي. داكور. والهيد كيما قلت لك كونتيان دي زانفورماسيون سور لاباج، كوتي انفيزيبل لاباج ويب تاعك. دونك عندك الهيد وعندك البودي، انت خدمتك كامل، الخدمه تاعك كامل راح تكون داخل البودي، راح تكون داخل الاسباس هذا، هذا هو الكوتي فيزيبل لاباج ويب تاعك. دونك ابري ما شفنا كيفاش نكريو لاش تي ام ال، الفيديو طول شويه، دونك نحبسو هنايا، نروحو الفيديو الجاي ونبداو نكريو لي باليز اش تي ام ال تاعنا.